100 اليوم، 100، 100 والله، 100، 100 اليوم، 100، 100 اليوم، 100، 100 والله، 100، 100 اليوم، 100، 100 والله، 100. ابو 100، بشر، شلونك بالامتحان؟ 100 اليوم، 100، 100 والله، 100. وقف لي مو صار 600، شلونك بالامتحان؟ روح اسال امتحان، قل له شلونك بمحمد. حليت حل ما صاير، من قد ما حليت زين حتى السؤال الثاني جابه لي. وقف، انت كم سؤال حليت؟ 8. يا اخي ايش دعوه، المطلوب 4. وحليت 4 بمناظر و4 بلا مناظر. يا اخي ايش دعوه، حليت 8. يلا عني وعن والدي. إيه هو صيام لو امتحان؟ المهم، تريد تقنعني كل اجوبتك صحيحه؟ روح ادخل للقاعه وشوف المراقب، بعد الهسه واقف يصفق، الهسه واقف يصفق، يقول لي معقوله، معقوله هاي القرعه هيك بها ذكاء؟ قلت له استاذ، هاي بس حط لها رقم سري تصير قاصه بها كنز. المهم، السؤال الاول شلون حليته؟ شنو كتبت؟ لا، هذا ما يجاوبون عليه. شوف، ما قرأت السؤال، يقول لك اعبر ما ياتي، عبرت على السؤال الثاني. وقف وقف، دقرا عدل، اعرب ما ياتي مو اعبر. إيه هو شنو، نهر؟ نفس هذا السؤال سالته للمراقب الواقف علينا. وش قال لك؟ والله خليت الطلاب يمرخون بصدره بس لا انجلط. المهم، السؤال الثاني يقول يمتى قال؟ ما قال شيء، ساكت، كل اسئله ساكته. وقف لي، وقف لي. ها. السؤال الثاني، اجب عن احد الفرعين. لا، هذا ما جاوبته، يعني صعب تفرق بين الفرعين، هم اثنيناتهم عرف، هذا عرفه وهذا عرفه، تحل هذا يزعل هذا، تحل هذا يزعل ذاك، عفت الاثنين. عوفهن. إيه. نجي للسؤال الثالث. لا، هذا حليته بسرعه. ليش؟ لان هذا صاحبي قاعد بصفي كاتب عليه ترك، راسا كتبته. يعني تركته؟ لا، تركت السؤال الرابع. والسؤال الثالث؟ لا، هذا نقلته ترك من صاحبي، خو ما اعطي لزمه على روحي. لا، ذكي والله، عافية عليك. نجي للسؤال الخامس، النقطة الأولى، انطيني جملة بها ضمير متصل، شنو كتبت؟ ما حد اتصل ولا لا ضمير خابرني ولا ضمير انبني، هيك كتبت. يا أخي باوع لي، باوع لي، النقطة الثانية، انطيني جملة بها فعل مبني للمجهول، شنو كتبت؟ حواسم، الحواسم ما معروفه شنو سالفتهم، مجهوله، يشيلوهم، يخلوهم، يملكوهم، ما تدري، مجهول. أقول لك وانت خابصني، 100 و100 وسويتن عليه 600 على هاي اجوبتك، ولك انت صفر هواي عليك. ليش ولك ليش؟ كل ما اطب على الواتساب القاك متصل الان، لا والنوب منزل لي سناب، الحبيب قاعد لي بالقهوه ونرقيتك اطول منك، ما تقول لي شو وقت تدرس، ايش وقت تهتم لدروسك، ما يصير هيك، بعدين جايتك عطله، شو تريد تسوي بيها سوي، بعدين تعال تذكرت منزل لي سمايل بالفيس، والله شنو يشعر بالحيره، ما تقول لي على شنو محتار؟ مو على مود امتحان اليوم، ما ادري عربي لو لغه عربيه، من اجيت هنا يلا دريت. صاحبي بس مضغوط.